وهلا وغلا وحياكم الله من جديد معايا مستمعينا الكرام. أنا أمينة العبد الله وبطبابة ألف. في ساعتنا الثانية من الطبابة لليوم رح يكون استكمالا للي بدينا في الأسبوع الماضي عن أنماط الشخصية، وشخصيتنا لهذا الأسبوع اللي هي الشخصية الانضباطية أو الوسواسية. فإذا كانت شخصيتكم انضباطية أو وسواسية احنا بانتظار مشاركاتكم، بانتظار أسئلتكم، وأيضا إذا كنتم من هذه الشخصيات احنا بانتظار أيضا تجاربكم. كل اللي حابين يتواصلوا معنا عبر الاسم مشتركين الSTC 847700، أما مشتركي موبايلي 640660، وبالنسبة أيضا لمشتركي زين 746262. أيضا كل اللي حابين يسمعونا أصواتهم عبر الرقم 70057499. حول شخصيتنا لليوم الشخصية الانضباطية أو الوسواسية راح يكون معنا الدكتور محمد الحامد، استشاري الطب النفسي، لإلقاء الضوء على جوانب هذه الشخصية. مساك الله بالخير دكتور محمد. مساك الله بالخير ومساء الخير لجميع المستمعين الكرام. شخصية انضباطية يعني ترى من البداية شخصية قوية دكتور راح تكون ولا ممكن؟ والله يعتمد. هي طبعا شخصية قوية لكنها قد تكون مزعجة إذا زادت الانضباطية أكثر من اللازم. أكيد. طيب شنو هالشخصية الانضباطية وشنو سماتها أيضا؟ أوكي. موضوع الشخصية الانضباطية من المواضيع الهامة، لأنه كثير من المشاكل اللي بتحصل بين الأصدقاء وبين المعارف أحيانا بيكون سببها سمات الشخصية نفسها. من أهم سمات الشخصية الانضباطية إنها شخصية قلقة. سبب قلقها إنه عندها حالة تضخم عالي في الضمير. بنلاقي الضمير جدا مبالغ فيه أكثر مما ينبغي. طبعا الضمير حاجة كويسة إنه الإنسان يكون لديه ضمير، لكن الضمير ممكن أن يكون متضخم بحيث أنه يتسبب في الأذى لصاحب أو للشخص اللي لديه تضخم في الضمير، ويؤذي أيضا الآخرين بسبب المبالغة والدقة في كثير من الأمور. إضافة إلى تضخم الضمير لديهم مبالغة أيضا في الدقة والانضباط والمثالية أكثر من اللازم. يعني أشخاص بيسعوا للكمال بطريقة مبالغ فيها. نعم، كل شيء عندهم دكتور محمد رح يكون بالسنتي وبالملي جدا بطريقة مزعجة جدا قد تزعج الآخرين. نعم. من ناحية تضخم الضمير، لو تناولنا تضخم الضمير نجد لديهم مبالغة في التمسك بالمبادئ، بالقوانين، بالأنظمة. دائما لديه ورقة وقلم ويكتب تفاصيل دقيقة جدا للأمور. عندهم محاسبة النفس بتكون عالية جدا، يميل إلى لوم الذات وجلد الذات، يجلد ذاتهم بطريقة عجيبة. لدرجة أنه الشخص يعني إن أخطأ خطأ بسيط نجده يعني يبالغ في تقريع يعني ما عندهم أي مجال للخطأ راح يكون. نعم، يتجنبوا الخطأ بشكل كبير. حتى نجد لديهم تردد في اتخاذ القرارات، أحيانا قرارات هامة وتحتاج إلى حزم في اتخاذ القرار نجده يتردد، ليس لقدرته على اتخاذ القرار، هو يستطيع أن يتخذ قرار لكن يخشى أن يقع في الخطأ. فخشيته من الوقوع في الخطأ دائما هذه تشكل هاجس كبير في حياته. فيسعى أن يحاسب النفس، يلومها، يجلد ذاته بشكل كبير، مما يوقع في أحيانا اكتئاب وقلق وتوتر بشكل دائم، ويتعب أجهزته الداخلية النفسية بشكل كبير. طب ليش ما نقول حرص دكتور؟ ما هو الحرص هو حرص، لكنه حرص مبالغ فيه. يعني حتى لو دخلنا في دقائق هذه الشخصية وتفاصيلها نجد عندهم حرص مبالغ فيه حتى على الوقت. الوقت بالنسبة له بيبالغ في حرصه عليه. في ناس عندهم يعني نوع من التسيب في قضية الوقت وعدم الالتزام بالمواعيد والأمور هذه. نعم. هؤلاء بيكون لديهم تزمت وتطرف في قضايا الوقت والمواعيد. مثلا ممكن يخسر صديق لمجرد أنه تأخر عنه 5 دقائق في موعد، 5 دقائق بس. نعم، هذا من شدة الانضباط. نعم، يعني من شدة الانضباط الشديد. عندهم أيضا الاهتمام بالمال. يعني يكرهوا الإسراف والمبالغة في الصرف، حتى قد يصل هذا الأمر إلى درجة البخل والتقتير على الذات وعلى الأهل والأبناء، لأنه نظرتهم للمال تعطيهم نوع من الإحساس بالأمان، فينبغي ادخار هذا المال لأطول فترة ممكنة. فما يميلوا للصرف كثير، ويعتبروا أنه أحيانا أمور عادية يعتبروها نوع من الإسراف، وهي بتكون أمور عادية جدا. بخيل بيعتبر. بخيل، نعم. يعني ندرجه تحت البخلاء. تحت البخلاء، نعم. لأنه ممكن يكون شخص يعني النواحي الاقتصادية بالنسبة له يحسبها بالورقة
بالورقة والقلم يعني. نعم. بالهلالة تنحسب. نعم. بس من كلامك دكتور محمد يعني الشخصية الانضباطية يعني في المدراء راح تكون عبء على الموظفين. يعني المدراء راح يجونك يبون الموظف اون تايم على المكتب، يبون الشغل كله منظم ومنسق ويعني وعلى اكمل وجه. راح يكون صعب للموظفين. بالعكس يعني لو كان موظف راح يكون حلو للمدراء ان عندهم موظف انضباطي كذا، راح يسهل لهم كثير شغلات يعني. نقطة جيدة جدا فعلا. هو المدير إذا كان شخصية انضباطية يسبب كثير من التعب والإرهاق لمن تحته من الموظفين، لأنه دائما يطالبهم بانضباطية مبالغ فيها في أداء العمل بشكل دقيق جدا. لكن إذا كان الموظف زي ما تفضلتي هو صاحب الدقة، المدير حيرتاح، فبيكون مريح للمدير. نجد لديهم أيضا يحرموا نفسهم أحيانا حرمان شديد من منافع الحياة. ربما أمور في الحياة ممكن يستفيد منها، يبالغ بحرصه أنه قد يكون أنا لا أستحق هذا الأمر، فبالتالي يحرم نفسه من كثير من المنافع اللي ممكن يحصل عليها من خلال معرفة مثلا أو من خلال واسطة مثلا. يتجنب هذه الأمور خوفا من أنه تكون هذه الأمور أمور خاطئة ولا ينبغي أنه يتوجه لها. نعم. عندهم نوع من الجدية في المشاعر. المشاعر قد تكون جافة شوية، لأنه لا يصرف المشاعر. القضية ليست في المادة فقط، أيضا حتى في المشاعر يميل إلى أنه يكون بخيل في المشاعر. لا يعطي عاطفة بشكل كبير. مع الأبناء تجده لا يميل لأن يحضن وأن يبوس وأن يقبل. يميل إلى أنه يكون جدي ورسمي أكثر من اللازم، حتى أنه يتجنب المزاح والدعابة وروح الدعابة والأمور هذه بيتجنبها، لأنه يعتبر أنها هذه أمور لا فائدة منها وبالتالي هي مضيعة للوقت. فنجد لديهم حرص شديد حتى في الجوانب العاطفية. نعم. حول الدقة طبعا عندهم دائما سعي للكمال والمثالية، يميل إلى أنه يكون مثالي بشكل مبالغ فيه، والكمال لله سبحانه وتعالى، ما في إنسان كامل. لكن ميلهم للدقة والاهتمام أحيانا بتفاصيل الأمور قد يزعج من حولهم من ناحية، وقد يستغرق منهم الكثير من الوقت. يعني مثلا شخصية انضباطية أو شخصية وسواسية إذا طلب منه أداء مهمة قد يتفرع في أحد التفاصيل ويعني يشبعها ربما درس وبحث وتقويم على حساب جوانب أخرى، فنجده يتأخر في أداء المهام نظرا لأنه ليس شخص كسول أو لا يؤدي المهمة، لكن يغرق في التفاصيل على حساب الخطوط العريضة للمهمة. نعم. نعم. بس أنا بوضح شغلة دكتور محمد. نعم. حضرتك بتقول انضباطية وسواسية. يعني ايش الترابط المصطلحين؟ يعني احنا اللي متعارف عليه الوسواس يعني قريب من الشخص الشكاك او من الشخصيه، خلينا نقول الشكاكه، لكن انضباطيه معناتها وسواسيه. هو القضية هذه الاختلاف فيها اختلاف ربما في الترجمة والميل للترجمة. طبعا كلمة obsessional personality تترجم على أنها وسواسية، بس هي تختلف عن الشخصية الشكاكة، وحنذكر الفرق في ربما في اللحظات القادمة. نعم. عموما مستمعين الكرام رح نطلع فاصل أذان صلاة الظهر حسب التوقيت المحلي لمدينة مكة المكرمة، ثم نعاود معكم طبابة ألف، فابقوا معنا. عدنا من جديد مستمعين الكرام وحياكم الله معنا بطبابة ألف، وموضوعنا لليوم في ساعتنا الثانية من الطبابة عن الشخصية الانضباطية أو الوسواسية. طبعا هذا استكمالا للشخصيات الأسبوع الماضي اللي هي الشخصية الشكاكة أو المرتابة. حول موضوعنا لليوم الشخصية الانضباطية أو الوسواسية ما زال معي الدكتور محمد الحامد استشاري الطب النفسي. مساك الله بالخير مرة ثانية دكتور محمد. مساءك خير والمستمعين جميعا. قبل الفاصل سألتك دكتور محمد يعني شنو الرابط بين الانضباطية والوسواسية؟ شلون يعني أفرق، أو هي شخصية واحدة بتعتبر؟ هي شخصية واحدة. الانضباطية هي نفسها الوسواسية، لكن قد يحصل لبس أحيانا في عملية المقارنة ما بين الشخصية الوسواسية والوسواس القهري. الشخصية الوسواسية هي سمات شخصية، لكن لا تصل لمرحلة الوسواس القهري اللي بيكون فيه ربما أفكار معينة متكررة تفرض نفسها على الشخص، أو أفعال معينة مثل تكرار وضوء أو تكرار النظافة بشكل مبالغ فيه، فيكون فيها جوانب مشابهة للوسواس القهري لكنها لا تصل لحد المرض كوسواس قهري، إنما يكون اضطراب في الشخصية. طبعا عادة مثل هذا النوع من الشخصيات أيضا عندهم ميل للنظافة والترتيب والنظام أكثر مما ينبغي، والخوف على الصحة أيضا. تلاقيه يهتم بالفيتامينز والغذاء، طريقة الأكل تلاقيه دائما يهتم بالأكل الصحي، يتجنب المأكولات اللي ممكن يكون فيها نوع من الضرر. يكون عندهم الترتيب بدقة مبالغ فيها، يعني حتى لو
شخص موظف مثلا تجد المكتب مرتب بطريقة مبالغ فيها بحيث أنه يتجنب ميول الأغراض اللي موجودة على سطح الطاولة. مثلا لو في برواز مايل ممكن يسبب له نوع من التوتر والقلق ما يقدر في الديكور. يعني يقعد لما يقوم يعدل. نعم، ما يعني يكون يعمل له نوع من التوتر. لابد أن يكون في وضع معتدل ويميل للسيمتري اللي هو التناظر في عملية الديكور والأمور. لازم هنا في حاجة لازم قدامها في حاجة ثانية موازية لها. يعني لازم في نوع من الدقة حتى في المسافات وفي قياس المسافات وفي. والله هذا يعني متعب تروالي إذا كان رجال متعب حق زوجته في البيت كثير بيكون. وكثير من حالات الطلاق أحيانا قد تحصل بسبب هذا النوع من الشخصية على فكرة. يكون يعني تصير فيها حالات طلاق. نعم يعني أنا شفت حالات من المشاكل انتهت بالانفصال أو الطلاق بسبب إنه أحد الزوجين بيكون عنده دقة وانضباطية مبالغ فيها. لا شوف، أحد الزوجين هذا يمكن أنا أختلف فيها معك دكتور محمد. يعني الرجال ممكن ينبسط إذا كانت المرأة إذا زوجته انضباطية بالعكس يعني حستانس إنه بيجي يلاقي البيت نظيف ومرتب، أولاده نايمين مذاكرين في وقت معين، نايمين في وقت معين. بس بعض الرجال قد ينزعج لأنه بتقضي كل وقتها في الأمور هذه وما بتجلس مع زوجها أصلا، فكل وقتها نظافة، ترتيب، نظام، انضباط. وهو قد يكون إنسان يحب السوالف، يحب الجلسات الحلوة والجميلة مع الزوجة يعني، فينحرم من هذه الأمور. نعم. أنت قلت حضرتك قبل شوي أن أدت إلى حالات طلاق الشخصية الانضباطية. طب كيف بتأثر سمات هذه الشخصية على حياة الشخص نفسه؟ بتأثر في علاقاته بالدرجة الأولى، لأنه قد ينزعج أي إنسان يصاحب أو يصادق مثل هذا النوع من الشخصيات، أنه نجد عنده صعوبة في تقبل. حتى لو أخذنا مسألة المواعيد، دقة مبالغ فيها في المواعيد. قد يخسر صديق بسبب تأخر لا يعذر عليه، حتى لو كان بسبب مرور أو زحمة شوارع أو إلى آخره، ممكن ما يعذروا على هذا الأمر. النقطة الأخرى في النقاش، النوعية هذه من الشخصيات يعني عندها تمسك عجيب بالمبادئ وبالقيم، وليس بس يعني المبادئ والقيم أغلب الناس بتتمسك فيها. هذا لا يعد عيبا، لكن العيب أنه ما يتنازل، ما يكون عنده درجة من التنازل في بعض القضايا اللي ممكن يتنازل فيها في مقابل إني أكسب ود صديق. يعني المجاملة الاجتماعية والمجاملات العادية والصحية اللي تحصل بين أي اثنين، هو ما لا يجامل. يعني إنسان صريح لدرجة جاف المشاعر يعني. نعم جاف. قد صراحته هذه تفقد كثير من الأصدقاء، ويجد صعوبة في أنه يبني صداقات طويلة إلا إذا وجد صديق على نفس السمات. أيضا وسواسي، الاثنين ماشيين مع بعض حلو يعني. بيسوون كارثة ذول يعني. بيعملوا الاثنين مع بعض يعني دويتو يعني. نعم. طب شو المجالات اللي يمكن في تبدع الشخصية الانضباطية؟ إيش أكثر المجالات بيبدعون فيها؟ عادة المجالات اللي يعني تستوجب نوع من الدقة في الأداء، مثلا الديكور. إذا اشتغل في جانب الديكور، إذا اشتغل في خطاط يخط لوحات، نجد دقة عجيبة في رسم الخطوط. الرسم أيضا كذلك، اللوحات بيبدعوا لأنه يهتم بدقة بالتفاصيل البسيطة اللي قد لا ينتبه لها الإنسان العادي. ممكن يكونون مهندسين بعد. ممكن نعم، في الهندسة المعمارية ممكن يعني يبدع في هذا الجانب. في الجانب الإداري ممكن يكون مبدع كقيادي لكنه مزعج لمن تحته. لكن ممكن أنه إذا كانت في حدود المعقول، يعني هو شوفي الانضباطية درجات، إذا كانت درجة معقولة منها قد يكون إنسان ناجح. وعلى فكرة أكثر الناس الناجحين لديهم سمات وسواسية وانضباطية، لأنه إنسان منضبط يهتم بالوقت ويهتم بالمال وإدارة الأمور والميزانيات، فإنسان ناجح في الحياة. لكن لا ينبغي أن تكون الدقة مبالغ فيها بحيث أنها تكون سبب لإزعاج الآخرين بطريقة كبيرة. لا إن شاء الله دكتور محمد، يعني ربي يكثرهم عندنا الشخصيات الانضباطية علشان شوارعنا تكون يعني إن شاء الله أنها نعم يعني مسوينها على طريقة صحيحة وسليمة. بالضبط. يعني المسؤولين عن هذا الجانب لو كان لديهم شيء من الانضباطية ما حنلاقي حفر ومطبات في الطريق. مطبات أكيد، والأمطار ما كان يعني ذبحتنا زي ما نقول. عموما مستمعين الكرام، كل اللي حابين يتواصلوا معنا حول هذا الموضوع، موضوع الشخصية الانضباطية أو الوسواسية، إذا كنتوا أنتم شخصية انضباطية وحابين تشاركون معنا بتجربتكم، أو كان في أحد يعني حوالينكم أيضا شخصية انضباطية ومزعجكم أو لكم تجربة حلوة معه، ما عليكم لأنكم تتواصلون معنا عبر الاس ام اس. مشتركين الاس تي سي 847700، أما مشتركي موبايلي 640660، وبالنسبة لزين 746262. إذا رح نبدأ الآن نتلقى اتصالاتكم على الرقم 7005 7499 7005 7499. واللي عنده أي سؤال أو اقتراح أو مشاركة ممكن أنكم تتركونها عبر خدمة سمعني على الرقم 1401. راح يشارككم بالرد على جميع أسئلتكم واستفساراتكم الدكتور محمد الحامد، استشاري الطب النفسي.
راح اخذ اول مسج وصلنا دكتور. ايضا انا احب انوه بس ان طبابه الف، جميع حلقات طبابه الف موجوده اليوم، موجوده عفوا من الاسبوع الماضي على اليوتيوب، تقدرون انكم تتابعون اي حلقات طافتكم. راح اخذ من المسجات اللي وصلتنا. بيقول السلام عليكم، شوفوا لي حل في السكوت، طول الوقت اقعد ساكت ولا اتكلم ولا ادري ايش العله، ومشكورين. هذا اي شخصيه راح نعتبره؟ والله يعتمد، يعني لازم نعرف تفاصيل أكثر. هو قد لا يكون لديه أي اضطراب في الشخصية، لكن قد يكون مصاب بالاكتئاب فيميل للعزلة والسكوت وعدم المشاركة. إذا أخذنا على جوانب الشخصيات، قد يكون من الشخصيات التجنبية اللي عادة تميل إلى أنها تبتعد عن التجمعات والمناسبات الاجتماعية، لأنه عندهم خلل في توكيد الذات، لا يستطيع أن يعبر عن آرائه، ولديه نوع من الحساسية المفرطة في نقد الآخرين. النقد بيجرح وبيسبب له جرح عميق في الداخل، فيعتبره نوع من الرفض. هذا النوع من الشخصيات يحتاج للقبول أولا من قبل الآخرين، لازم نعطي له إشارات بأنه أنت مقبول في الوسط اللي أنت موجود فيه، حتى نشجعه على المشاركة وعلى الحديث. فيعتمد يعني على تفاصيل الموضوع. نعم، رح ناخذ أول مشاركة معنا اليوم من إبراهيم من جدة. أسعد الله مساك أخوي إبراهيم. مرحبا. يا هلا فيك. نعم، حياك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياك. الحمد لله تمام. شلونك؟ عساك طيب. ممكن دكتور؟ تفضل حياك الله إبراهيم. وعليكم السلام ورحمة الله. حياك دكتور. الله يعافيك يا هلا. أنا كان عندي مشكلة دلوقتي تحت الإذاعة يعني، بس سمعت الكلام اللي بيقولوا في الأخير إنه الانضباطية الزايدة. أنا أحس إن عندي انضباطية زايدة ممكن، بس عندي ضعف شخصية، فممكن تكلمت على دور قيادي أو إداري. أحس إنه ممكن ما بينفع لي ذا الشيء. الجوانب الإدارية مثلا يعني إنه أحس إنه ما بقدر أتكلم، ما بقدر أفرض رأيي على اللي تحت مثلا. مع إنه بحس إنه عندي انضباطية زايدة مثلا. وليه ما تستطيع تفرض رأيك؟ ما أعرف، أتجنب إحراج. أحس إنه ممكن أخرج بكلمة أو شيء زي كذا، أو ممكن يزعل مني. طيب حنجاوبك على سؤالك. نعم، شكرا لك أخوي إبراهيم. طبعا الأخ إبراهيم واضح أنه عنده صفات انضباطية واضحة، من ضمنها تضخم الضمير والمبالغة في محاسبة الذات. يعني أنا لما أكون إداري وأعطي أوردر ولا أمر للموظفين لمصلحة العمل، هو أخذوا من جانب والأخ إبراهيم على أنه أنا أخشى أني أضايق أحد، أخشى أني أسبب له نوع من الأذى، أخشى أني أسبب له نوع من الجرح. وهذه طبعا مبالغة في الضمير المتضخم اللي يكون فيه المحاسبة الزائدة أكثر من اللازم. فهذه من ضمن أعراض الشخصية الانضباطية اللي ممكن في الأمور الإدارية أحيانا ربما يعني ما تكون، إذا كان لديها المبالغة هذه في الضمير ربما ما تكون إدارية بشكل كافي أو قيادية بالشكل الكافي. نعم. طيب، على بال ما الكنترول يجهزون المداخلة راح أخذ مسج. بيقول السلام عليكم، أنا أبو أحمد، أحد أقاربي انضباطي إلى أبعد الحدود، ولكن لا يميل للبخل، مما أدى إلى نفور بعض الأصدقاء منه، وحاولت. لا يميل ولا يميل؟ ولكن لا يميل. لا يميل للبخل، مما أدى إلى نفور بعض الأصدقاء منه، وحاولت نصحه فزعل مني ولم يرضى إلا بعد 4 شهور، بعدما قدمت له تنازلات كثيرة وطلعت نفسي غلطان علشان أرضيه. ما هو الحل مثل هذه الشخص خاصة أنه من الأقرباء المقربين؟ بيقول أود أن الدكتور من أقرباء المقربين، أود نصيحة من خلالكم، وراح أرسل له رابط الحلقة على اليوتيوب. هذا يعني خليه فعلا، قول له بس انت اسمع الحلقه هذه ان شاء الله. هو طبعا هذه الشخصيات عشان تعدل على فكره يصعب تعديلها الا من خلال المختصين. فلا بد اذا كنا حريصين على شخص ان نحاول نقنعه بانه يزور طبيب او معالج نفسي بحيث انه يعدل سمات الشخصيه، لانه هذه سمات موجودة لديه منذ الطفولة. يعني شيء منها نتاج لوراثة، نتاج لتربية، بيكون الوالدين بنفس الطريقة، فما يستطيع أن يتغير في يوم وليلة، ولا يستطيع أن يكون مرن في يوم وليلة. فبالتالي يحتاج إلى معالج، يحتاج إلى أنه يزور عيادة بحيث أنه تعدل أنماط أو سمات الشخصية الموجودة لديه لتسبب إزعاج لذاته وللآخرين. الشخصيات الوسواسية عادة أيضا عندهم مشكلة في التفويض، لا يستطيع أن يفوض الأمور للآخرين. تجد حتى لو فوض إنسان بأداء مهمة لابد أن يتابعه بشكل ممل وبشكل مزعج. عندهم ميل أيضا للمقتنيات. المقتنيات القديمة، إذا كان لديه مقتنيات قديمة يكدسها في البيت دون داعي، يعني حتى لما أخذ لو أحذية، شنط، أشياء لا يستخدمها، ممكن تلاقيه يكدس البيت بهذه الأمور وهو لا يحتاجها، لكن لا يستطيع لأنه عنده التصاق عاطفي حتى بالجمال. أشياء شغلات، حتى
حتى بالجماد يلتصق عاطفيا، ما يقدر يتخلى عنه، هذا حقي ما أقدر أسيبه. طب رح ناخذ عمر معنا من مكة. عمر ألو. راح الاتصال للأسف مع عمر. يعني عندهم حميمية دكتور محمد الأشياء حقتهم، الأشياء مالتهم جدا يعني. جدا، يعني حميميتهم تجاه المقتنيات أكثر من حميميتهم تجاه الأشخاص. أحيانا يعني بتلاقيه يعني يهتم بأمور قد تكون يعني خلاص يعني انتهى عمرها الافتراضي، سواء أجهزة أو مقتنيات أو أي نوع من الممتلكات اللي يمتلكها الإنسان البسيطة اللي ممكن التخلي عنها. في صفة البخل زي ما قلنا في جانب، والجانب الآخر الالتصاق العاطفي بهذه المواد، لأنه يعتبرها جزء منه يعني من شخصيته. نعم. رح ناخذ مداخلتنا الجاية من هاني من جدة. أسعد الله مساك أخوي هاني. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك أخت أمينة؟ شو أخبارك؟ الحمد لله تمام. شلونك يا هاني؟ عساك طيب؟ والله الحمد لله. أنا صراحة نتصل بس عشان يعني أهنيك على البروجرام فيرست. شكرا. ما شاء الله صوتك مرة وورم، صوتك مرة دافي أحسه مريح جدا، عارفة؟ شكرا أخوي هاني، يعطيك العافية. أنا والله بتابع دائما برامجك حق مع الشيخ ما بعرف اسمه إيه بالضبط يعني، يوسف بس الحارثي. دكتور يوسف. بتابع دائما برامجك صراحة مرة مريحة جدا، أنت مريحة، فبس حبيت أهنيك على الموضوع ده. الله يعطيك العافية، وهذه الشهادة نعتز فيها أخوي هاني، وأنا سعيدة جدا أنك بتتابع برامجي، وخليك دوم معايا على السمع. شكرا لك. راح اخذ مسج من السلام مساء الجوري على اذاعه الف الف اف ام. انا محمد العبد السلام. انا حاب اثني على مديري المباشر الذي يحمل جماليات المدير الناجح، ولكن يا دكتور محمد لما لمسته المدير من وجود 3 أو 4 أشخاص قائمين بعمل الإدارة، وعلى أكمل وجه من الممكن أن يديرون الإدارة لوحدهم عن غيرهم قلة اهتمام، أو يعني للأسف المشكلة أخوي عبد السلام، يا ريت أخوي محمد رد ارسل لي إياه المسج مرة ثانية بس مرتب أكثر يعني عشان أقدر أقرأ يعني حتى عدل للدكتور. عموما مستمعي الكرام، كل اللي حابين يتواصلوا معنا حول الشخصية الانضباطية أو الوسواسية، عندكم أي استفسار أو إذا كانت يعني أنتم شخصيتكم انضباطية وحابين تشاركونا معكم بتجربتكم باللي حوالينكم، شنو تأثيرها على اللي حوالينكم، خاصة يعني الدكتور محمد أعطانا شغلات يعني شوية. اللي حابين يتواصلوا معنا عبر الاس ام اس، مشتركين الاس تي سي 847700 أما مشتركي موبايلي 640-660، وبالنسبة أيضا لمشتركي زين 746262. وللتواصل معنا أيضا بشكل مباشر عبر الرقم 7005-7499 7005-7499. أيضا من صديقنا الدائم نوش بيقول ما أدري إذا ممكن تتواصل معي أخوي نوش عبر الفيسبوك. تقدر يعني تدخل على ألف ألف أف أم، راح تلاقي صفحة الفيسبوك حقت ألف ألف أف أم، وتحط فيها كل اللي حضرتك تحب تقوله، وإن شاء الله راح أتواصل معك بشكل مباشر. أيضا من أبو سعود من المدينة، هذا أيضا صديقنا الدائم، بيقول مساء الخير دكتور محمد، ما هي الوسائل أو الطرق التي قد تغير وتساهم في تغيير الشخصية الانضباطية؟ أول شيء ضرورة أنه الشخص اللي لديه مثل هذه السمات يعرف أنه لديه هذه السمات. لابد أن المحيطين يبدأوا ينبهوه على صعوبة التعامل معه، على أنه لديه مثل هذه السمات، المبالغة في تضخيم الضمير، المبالغة في الدقة والانضباط. فأول خطوة في العلاج هي أن يعرف أنه لديه بعض الصفات التي قد تكون مزعجة للآخرين وفي عملية التعامل مع الآخرين. ثم بعد ذلك المرونة، يعني الشخص اللي بيتعامل مع مثل هذه الشخصيات يحتاج أنه يكون لا يدخل في جدال طويل مع مثل هذه الشخصيات، لأنه الجدال ينتهي عادة بطريقة مؤلمة نظرا لتصلب مثل هذا النوع من الشخصيات، لأنه في طريقة التفكير لديهم التفكير ما نسميه بالتفكير الحدي أو الدغمائي dogmatic thinking، اللي هو يا أبيض يا أسود. حتى نجدهم يعني في أداء المهام إما أن يؤدي المهمة كاملة على أكمل وجه، أو أن ينسحب منها تماما ولا يؤديها. يكون لديهم أيضا مشكلة في التعامل مع الجروب، مع المجموعات، اللي هو مع فريق. مثل هذا النوع من الشخصيات يميل أن يعمل بمفرده، لا يحب أنه يشتغل مع الآخرين، لأنه عمله مع الآخرين يدخل في خلافات مستمرة بسبب الخلافات في وجهات النظر. وهو يعني ليس لديه القدرة على أن يتنازل عن آرائه في أي جزئية، فبالتالي يحصل صدامات مع الآخرين. نعم. رح ناخذ مداخلتنا القادمة أيضا من عادل من خميس مشيط. أسعد الله مساك أخوي عادل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حياك تفضل. كيف حالك أخت أمينة؟ الحمد لله بصحة وعافية، شلونك؟ عساك طيب؟
الله يسلمك ويعافيك. بس حبيت أهنيك على هذا البرنامج. الله يسعدك، مشكور. وأنا جدا من المتابعين له. مشكور أخوي عادل، ما تقصر، وهذا يعني من وتحية لك كثير ولضيفك الكريم. الله يسعدك، مشكور أخوي عادل، مشكور على مداخلتك. رح أخذ مسج من بيقول دكتور محمد، هل يتداخل مع الشخصية الانضباطية شخصيات أخرى أبو نايف؟ نعم ممكن. هو الشخصيات كلها بصفة عامة لا يوجد شخصية تكون فقط نوع واحد من الشخصية، إنما يكون في تداخل في نوع الشخصيات. يعني أحيانا قد تتداخل شخصية مع شخصية أخرى. الشخصية الانضباطية مثلا ممكن الشخصية المرتابة أو الشكاكة تتداخل معها أحيانا مع الانضباطية. نعم، يعني إذا بالغ في الدقة أحيانا من شدة الدقة ومن شدة عدم المرونة في التعامل مع الآخرين، ويبدأ يشك حتى أحيانا في نوايا الآخرين. قد يكون فيه يعني شيء من البارانويا ومن الشك في بعض هذه الشخصيات، فقد تتداخل نعم الشخصيات مع بعضها. نعم، رح ناخذ أيضا مداخلة من فيصل من مكة. أسعد الله مساك أخوي فيصل. هلا حياك، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، حياك أخوي، تفضل. أصب عليك على الدكتور، مساء الخير قصدي عليك على الدكتور إن شاء الله. يا حلو. بس الدكتور عندنا يعني في العمل عندنا واحد في نفس سمات الشخصية اللي قالها الدكتور. نعم. شخصية انضباطية جدا، يعني لدرجة إنه حتى بعض المكتب لما يجي يقفله يرجع 5-6 مرات يتأكد إنه تقفل. نعم. السيارة لما يجي يوقفها يرجع لها 5-6 مرات عشان يتأكد إنها واقفة صح. نعم. هل هذه انضباطية ولا وسوسة يعني؟ لا، هذا قد يدخل في الوسواس القهري أخي الكريم. يعني الوسواس القهري يعني يختلف قليلا عن الشخصية الانضباطية، لكن في تداخل بينهم في السمات. لكن الوسواس القهري كمرض اللي هو تكرار إما أفكار وإما صور في الخيال تتكرر بشكل يعني مفروض على الواحد، تسبب له نوع من التوتر والقلق، أو أفعال قهرية مثل الاهتمام بالنظافة أو التشييك على الأبواب أو على أنبوبة الغاز أو على أبواب البيت، أبواب المنزل، أبواب السيارة، عملية التأكد أن السيارة متوقفة بشكل جيد أو لا. هذه نوع من أنواع الوسواس القهري، ربما يكون أيضا فيه نوع من سمات الشخصية الوسواسية في مثل هذه الحالة. نعم. حتى في العمل يا دكتور، يعني حتى في العمل أنا صعب إني أتعاون معاه مع إنه في نفس القسم معاه اللي أنا شغال فيه. دقيق جدا. يعني شوف صعوبة معاه في العمل، فكيف أتجنبه مثل هذا أو كيف أتعاون معاه صح؟ يعني يتعامل معاه بوضوح وبنفس الدقة اللي هو يتمناها. يعني إذا وعدته في موعد مثلا أو طلب منك أداء مهمة معينة، حاول أن تؤديها بانضباط قدر الإمكان اللي تقدر عليه يعني، لكن لا تصطدم معه كثيرا، لأنه الشخصيات الانضباطية الاصطدام معها قد يكون موجع أحيانا، لأنه في تمسك بالرأي وفي تصلب وفي الرؤية زي ما قلنا الأحادية أو الحدية، اللي أنه يا أرى الشيء في كمال تام أو لا أراه على الإطلاق. نعم، شكرا لك أخوي فيصل، شكرا لك، يعطيك الف عافيه. راح ارجع اخذ مسج محمد عبد السلام بيقول انا احب اثني على مديري المباشر اللي يحمل جماليات المدير الناجح، ولكن يا دكتور محمد لما لمسه المدير من وجودي ووجود 3 أو 4 أشخاص قائمين بعمل الإدارة وعلى أكمل وجه، ومن الممكن أن يديرون الإدارة لوحدهم عن غيرهم، قل اهتمامه وكثر غيابه وغاب حرصه وبرد حسه، وأصبحنا نواجه مشاكل الإدارة نحن بغير اهتمام منه. لا، هذا عكس الشخصية الانضباطية تماما. هذا يعني ربما إنسان ليس لديه أي دقة ولا انضباط، بدليل أنه عادة الشخصية الانضباطية لا تميل إلى تفويض الصلاحيات للآخرين. فهذا الشخص يبدو أنه فوض أكثر مما ينبغي، يعني كان التفويض عنده أكثر مما ينبغي، فهذا ليس شخصية انضباطية. لكن ربما يكون أي نوع من أنواع الشخصيات الأخرى، يعتمد طبعا، نحتاج إلى تفاصيل أكثر، لكن يبدو يعني من الطرح أنه في عدم إحساس بالمسؤولية واضح لدى هذه الشخصية. نعم. رح ناخذ معنا يزيد من جدة. أسعد الله مساك أخوي يزيد. أهلا وسهلا، مساء الخير. يا هلا، مساك الله بالرضا والسرور، حياك أخوي. تحياتي لك وتحياتي كذلك للدكتور. حياك الله. أنا عندي بس استفسار إذا أكرمني، ما الفرق أو ما هي حدود الشخص المبدئي وحدود الشخص المنضبط؟ يعني الشخص الذي لديه مبادئ وتحركه مبادئه، والشخص الذي منضبط ويمشي وفق هذا السياق، يعني هل هناك حدود للفرق بين الشخصيتين؟ إذا نعم
طيب حنجيبك على سؤالك أخي يزيد. شكرا لك أخوي. شكرا لك. هو حقيقة احنا قلنا انه في سمات الشخصية الانضباطية فيها اشياء جيدة، لكن المبالغة هي النقطة في المبالغة. يعني نجد لديهم الضمير صاحي ولكنه مبالغ في تضخم الضمير لدرجة ممكن تضر بنفسه وبالآخرين. فالدقة والانضباط أمر مطلوب وأمر يعني عادة يوجد في الشخصيات الناجحة وأمر مطلوب. لكن المشكلة عندما يكون هنالك مبالغة على حساب أمور أخرى. يعني حتى في قضايا الرأي مثلا، التمسك بالرأي بشكل متشدد يجعلني أفقد من حولي وأفقد الأصدقاء ولا أتنازل عن رأيي لمجرد أني اختلفت مع الآخر. أو مو حتى التنازل، يعني حتى المرونة في إلقاء الفكرة أو في تبني رأي معين. عدم وجود هذه المرونة هي اللي بتشكل الإشكالات وهي اللي تدخلنا في الانضباطية. نعم، أنا قلت لك في البداية دكتور محمد إن لما يكون المدير انضباطي بيكون مزعج صراحة للموظفين. طبعا. فرسل لنا الماجدي من جدة بيقول الشخصية الانضباطية مزعجة وسبب لنا قلق في العمل، ويوم النقلة كان يوم العيد لأنه المدير التوسط مطلوب في جميع الأمور. صحيح، هذا كلام منطقي جدا، لأنه فعلا الشخصية الانضباطية ليس بس في مجال العمل وإنما حتى في مجال الحياة اليومية. نعم. هو مزعج للأسرة، مزعج للأبناء. يعني نلاحظ أن الشخصيات الانضباطية حتى في عمليات التربية أثناء ما يربوا الأبناء يميلوا للترهيب ويميلوا للقسوة ويميلوا لمعاقبة الأبناء بشكل متكرر وبشكل فيه نوع من الإفراط أكثر مما ينبغي. فلا يوجد لديهم نوع من الاعتدال، والاعتدال طبعا كما تفضل الأخ الفاضل شيء مطلوب في التربية وفي التعامل مع الآخرين وفي التعامل مع الذات أيضا. نعم. أيضا المستكن من جدة بيقول أنا مزاجي بس صريح لأبعد درجة. إحنا إن شاء الله راح الشخصية المزاجية حنتكلم عنها فيما بعد إن شاء الله. يعني خليك معنا على السمع، إن شاء الله راح تسمع الكثير عن شخصيتي. أيضا أحد الأخوان بيقول أنا يجيني من أبو متعب، بيقول أنا يجيني حالة اكتئاب شديدة ودائما أخاف من كل شيء وأفكر في الموت لي ولمن هو قريب مني، أرجو إفادتي. يعني ربما يعاني من اضطراب القلق يعني والتوتر العام، لأنه عادة الناس القلقة بتفكر كثير في المستقبل وفي الحاضر، وعندهم خوف أيضا من الأمراض وخوف من الموت وقلق على الأبناء وعلى الممتلكات. فيكون في نوع من القلق والتوتر الدائم لعدم الإحساس الداخلي بالأمان، لأنه متى ما فقد الإنسان الإحساس بالسيكوريتي والأمان من الداخل ممكن أنه يبدأ يعني يعاني من أعراض التوتر والقلق واضطرابات النوم والأحلام المزعجة وإلى آخره. نعم. أيضا من سامي بيقول لقيت في نفسي كثير من هذه الصفات ولكن بغير مبالغة. ممتاز. إذا بغير مبالغة من الشخصيات الناجحة قد يكون حلو. مثل هذا الشخص يعني إذا يعني ما نقول عليه أنه لا، إذا ما في مبالغة في تضخم الضمير وفي الدقة والانضباط، وإذا في مرونة في التعامل مع الآخرين وفي طرح الآراء وتقبل الآخرين، هذا لا يعتبر اضطراب في الشخصية. نعم. عموما المستمعين الكرام، حاب أذكركم بحلقتنا اليوم عن الشخصية الانضباطية أو الوسواسية. فكل اللي حابين يتواصلوا معنا حول هذا الموضوع عبر الSMS مشتركي الSTC 847700 أما مشتركي موبايلي 640-660 ومشتركي زين 746262. أيضا كل اللي حابين يسمعونا أصواتهم ويشاركون معنا بشكل مباشر عبر الرقم 7005-7499 7005-7499. راح يجاوب على جميع أسئلتكم الدكتور محمد الحامد استشاري الطب النفسي. راح أخذ أيضا مسج بيقول مساء الخير، شكرا لك أخوي على الكلام اللي حضرتك كاتبه، وبيقول سؤالي للدكتور كيف أستطيع أن أحصل على شخصية متوازنة بين الانضباط والمزح، وهل من الممكن أن الدكتور يضع مجموعة من الأسئلة أستطيع من خلالها تحديد شخصيتي أو شخصيات الآخرين حتى أستطيع التعامل معهم بأريحية؟ هو طبعا الإنسان يستطيع أن يطور من شخصيته ومن سمات الشخصية بالدرجة الأولى من خلال وعيه بذاته، لأنه محاسبة النفس والاستماع لآراء الآخرين في سمات شخصيتي. يعني إذا جلست مع صديق وانتقد فيه جوانب معينة أخذها بنوع من العقلانية ولا أخذها بنوع من الزعل أو التوتر أو أنه يستقصد أنه يقول كلام قد يكون جارح. إذا أخذت الأمور بهذه الطريقة وثم بدأت أطلع وأقرأ حول أنماط الشخصية وبدأت أفهم داخلي وأفهم أنا سلوكي وسمات شخصيتي مبنية بناء على إيه، ناهيك عن القراءة الثقافة والقراءة بشكل عام والاطلاع بشكل عام يصقل الشخصية بشكل كبير. لكن حول الأسئلة اللي بيقول عليها بإمكانه طبعا من الأفضل في عندنا مقاييس للشخصية موجودة في جميع العيادات النفسية. إذا كان يود أن يرغب أن يعرف
سمات الشخصية الموجودة عليه ايش يغلب، وفي كتب موجودة نعم، لكن عادة المقاييس اذا حب انه يعرف اي السمات اللي بتكون تغلب على شخصيته، في مقاييس في العيادات النفسية بتساعد على معرفة نمط الشخصية ونوعية الشخصية ومعرفة الثغرات الموجودة وكيفية تعديلها ايضا. نعم. رح ناخذ ابو فيصل معنا من جدة. اسعد الله مساك ابو فيصل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياك أخوي. أحب أنكم على برنامجكم الناجح، وعندي استفسار الله يحفظك. تفضل. إذا ممكن، أنا عندي أحد أقاربي يعاني من الاكتئاب، وراح الدكتور وأعطاه نوع من أنواع الحبوب، يعني تحس إنه في عزلة، ما يتكلم كثير، ما يتفاعل مع المجتمع في المحيط اللي حواليه. نعم. يعني في نوع من الوسواس القهري، مع يعني أخذ نوع من أنواع الحبوب. بس إيش الوسواس؟ ما متفاعل في المحيط اللي حواليه، يعني ما إيش الوسواس اللي موجود لديه؟ موجود وسواس فعلا؟ أحيانا نسبة خفيفة، يعني ما يعني إنه هذيك النسبة بس يميل إلى الوحدة والعزلة، التفكير، الشرود الذهني. اهتمامه بمظهره، شخصيته بالنواحي الخارجية، يعني النظافة والأمور الشخصية جيد ولا قليل؟ أبو فيصل راح أبو فيصل. أيوة، شكل اتصال راح مع أبو فيصل. تفضل. لأنه الأشياء اللي ذكرها يعني عندنا عدة احتمالات، قد يكون اكتئاب، قد يكون شخصية فصامية نسميها اللي تميل للعزلة، وقد يكون فصام بأعراض سالبة احنا ما نعرف التفاصيل، وقد يكون وسواس ونتج عنه وسواس قهري ونتج عنه اكتئاب ثانوي. نعم. ففي عدة احتمالات يعني ما نستطيع أن نجزم بها إلا إذا عرفنا تفاصيل أكثر عن الحالة. نعم. على بال أيضا ما الكنترول جهزونا المداخلة. بيقول أسعد الله مساكم الدكتور محمد، سؤالي أحد أقاربي مهووس بجمع المجلات والصحف، وبيته غرفة كاملة تصل المجلات بيقول إلى السقف تقريبا، وغصب عنا وغضب على أهله عندما تخلصوا من بعضها. هو لا يقرأها كثيرا لكنه لا يتخلص منها، وإن لم يقرأها. متزوج وله أبناء. أبو عدنان خالد من المدينة. احنا حنجاوب على المسج، بس رح ناخذ المداخلة معنا تهاني من الدمام. تهاني. تهاني. ألو، السلام عليكم. وعليكم السلام، حياك يا تهاني. أسعد الله مساك دكتور أستاذ أمينة. أو مساك إن شاء الله يا رب. شخبارك؟ عساك طيبة؟ الحمد لله، الله يسعد أيامك ويسعدك. كنت حابة بس أشارك في الموضوع. تفضلي. أنا من النوع اللي عندي شخصية انضباطية، وكانت عندي بشكل مفرط. بس أنا من النوع اللي أقرأ وأتابع برامج، فانتبهت إن أنا هذه الشخصية عندي، فصرت أحاول أقلل من هذه الانضباطية بشكل، يعني حتى لو شفتها مش معدل ما أعدله، لأن حاولت إني أقلل من شخصيتي الانضباطية لأنها ضايقتني. الحمد لله الحين منضبطة بشكل يعني إني ما متضايقة، منضبطة بشكل سوي، يعني أحط الأمور في مكانها، يعني ما أزيد عن شيء. فما أدري هذا صحيح اللي أنا سويته ولا أنا يعني خاطئة هذا الشيء. نعم. نعم طبعا صحيح يا أخت هاني. هو اللي انت سويتيه شيء رائع، ونتمنى انه كل شخص يعني لديه بعض السمات من اي نوع من انواع الشخصيه ان يقرا ويطلع ويحاول ان يعدل، لانه مثل ما تفضلتي انت اللي كنت بتعاني من التوتر والقلق بسبب انضباطيتك الزائده. صحيح. ولما تغلبتي على الجزئيه هذه بدا ربما القلق يتلاشى، وبداتي تشعري بلذه الحياه بشكل اكثر، لانه حقيقه الشخصيه الانضباطيه يحرموا نفسهم من كثير من ملذات الحياه بسبب الاهتمام بتفاصيل لا فائدة منها، وبسبب الدقة والمبالغة، وبسبب خسران كثير من الأصدقاء والمحيطين والتمسك الشديد بالرأي المبالغ فيه، فيخسروا كثير في الحياة. نعم. رح ناخذ أبو يزن من أبها. أبو يزن. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياك أخوي، تفضل. مساء الخير لك أخت أمينة، ومساء الخير لأخونا الأستاذ. مساء الخير لك أبو يزن، تفضل. الله يحييك. دكتور محمد. أولا أحب أشكركم والله على البرنامج الحلو، وما زلت أخت أمينة تذهليني باختيارك ومداخلاتك مع الضيوف. الله يسعدك إن شاء الله، مشكور، هذه شهادة أعتز فيها، مشكور. الله يعطيك العافية. سؤالي للضيف العزيز بعد أن نمسي عليه بالخير. يا هلا، مساء الخير إن شاء الله. الشخصية مثل ما حدثتها، بعض الناس يأخذها قيادية ومن أحد نقاط القوة في الإدارة. نعم.
اوكي، الشيء هذا انا بصراحه انا اعاني منه، اللي هو لازم اكون دقيق، لازم اكون كل حاجه اوكي. يعني في مقوله يعني do it right or don't do it at all، يعني يا اعمل صح ولا لا تسوي. يعني هذا هو التفكير الحدي اللي تحدثنا عنه، يا ابيض يا اسود. نعم تفضل. مع الوقت صار يسبب لي احباط، صرت اشوف الامور هذه يا اخي انا ليه اني ازعل وغيري ما يزعل، انا راتبي زي راتب غيري، زي الامور هذه. نعم. لكن الاشكاليه انه بدا يترتب عليه ضغوطات نفسيه، قولون عصبي، قلق، ارق. احنا وجدنا النقاط هذه يا دكتور، لكن هل في علاج غير دوائي يعني للامر هذا؟ نعم، هو بالدرجة الأولى العلاج يا أبو يزن، العلاج غير دوائي بالدرجة الأولى، لأنماط الشخصية عادة تعالج بالجلسات النفسية اللي من خلالها تدرس سمات الشخصية بالتفصيل الكامل، وتفهم إيش منشأها، وبالتالي كيف طرق التعديل، كيف نتعلم أن نكون أكثر مرونة. يعني مثلا إذا كان الشخص قيادي، يعني مهم أنه يتعلم من خلال جلسات الاسترخاء وتعديل الأفكار أنه ليس بالضرورة أنه الأنظمة تطبق حرفيا، لكن عندنا عادة في القوانين نأخذ بروح القانون أكثر من نص القانون، لأنه لابد من المرونة لإرضاء جميع الأطراف، لأنه عادة لا يوجد قوانين على وجه الأرض مطابقة ومتلائمة مع كل الشخصيات. فلابد أن نراعي هذا الجانب، لأنه كل ما زاد وعينا بالفكر الإنساني وفهمنا للإنسان كإنسان، كل ما استطعنا أن نكون أكثر مرونة في التعامل معه. نعم. احنا ردينا على اللي بيجمع مجلات؟ لا ما ردينا، هذا ايضا احد السمات الشخصيه الانضباطيه، لكن ليس بالضروري يعني ان يكون من يجمع ممتلكات ومقتنيات يكون لديه شخصيه انضباطيه بالكامل، لكنها قد تكون. ففي بعض ايضا احيانا مرضى الفصام يميلوا الى الهوردنج بيهيفير، اللي هو عمليه الجمع المبالغ فيه، بيجمع اشياء لانه يكون على امل انه سيقرا هذه الامور، وهو من النوع اللي قد يميل للتسويف. ايضا في بعض الشخصيات تميل للتسويف، سوف اقرا، سوف اعمل، فيراكم هذه الأمور وهو لا يعمل أي شيء على الإطلاق. نعم. أيضا رح أخذ من المسجات اللي وصلتنا، بيقول أنا عندي من محاسبة الضمير الذي يجعلني أعزف عن الاجتماع بالناس، هل هو وسواس؟ نعم، هذه الشخصية الوسواسية مش وسواس. الشخصية الوسواسية والانضباطية يميل لمحاسبة الذات وقرع الذات وجلد الذات أكثر مما ينبغي، فيبدأ ينعزل عن الناس خوفا من هذه الأمور. نعم. أيضا هل من السمات الشخصية الانضباطية أنه من الممكن الضرر بالناس لو بمسائل تافهة ومعاداة كل الموظفين مقابل أن يرضي انضباطيته حتى لو كان متدين؟ أخوكم عصام ناصر. لا، هو لو ألحق الضرر لا يقصد الضرر حقيقة، عشان لا نظلمه. صاحب الشخصية الانضباطية عادة بسبب تمسكه بأنه هو على حق والآخرين على باطل قد يكون قاسي في التعامل معهم، لكن لا يميل للظلم. بالعكس، هو لو ظلم أحد لا ينام الليل، لأنه عنده ضمير متضخم ومحاسبة الذات عالية جدا. نعم. أيضا هل انفصام الشخصية تعتبر نهاية للشخصية الانضباطية؟ لا، ليس بالضرورة. ليس بالضرورة. طب أيضا أبي تنطبق عليه الشخصية الانضباطية وما قدرت أنا وأهلي نخبره بصفاته. يسمعوا الحلقة، يسمعونا، يسمع زي أبو عبد السلام، محمد عبد السلام قال لنا راح يسمع صديقة الحلقة. أيضا راح أخذ مسج. مساء الخير دكتور محمد، ممكن توضح لنا ما الفرق بين عفوا أيضا مسج وصلني ناقص. أبو عمر من خميس مشيط، شكرا لك أبو عمر. أبو بدر من الخارج، شكرا لك أبو بدر. وشكرا أيضا بيشكر على استضافة الدكتور محمد الحامد بشأن حب يسألك مدى انضباط المسؤول. عندي اثنان من رؤسائي في العمل وهم معي الآن سلسين في معاملتهم مع من هم مسؤولين عنهم، لدرجة أنهم يحملون على أنفسهم مصاعب العمل في سبيل راحة من يعملون تحت إدارتهم والحرص عليهم. أتمنى نصحهم. بيقول مدى انضباط المسؤول. هو يعني الانضباط زي ما قلنا عشان لا يفهم الكلام بشكل خاطئ، الانضباط شيء مطلوب وهو سر من أسرار النجاح، أن يكون الإنسان دقيق ومنضبط، لكن إحنا نتحدث عن المبالغة والإفراط. فإحنا دائما نسعى إلى التوسط والاعتدال، لا إفراط ولا تفريط. إذا كان الإنسان
تضخم الضمير لديه عالي ودقته ومثاليته عالية جدا، أو في المقابل إنسان مستهتر وليس عنده لا يوجد لديه شعور بالمسؤولية، هذا خطأ أيضا. نعم. أيضا أحد الأخوان بيقول بعد سماعي لكلام الدكتور أعتقد بأنني شخصية انضباطية والوالدة كذلك. نعم. أعاني الآن من شخصية ابني المماثلة لشخصيتي، كيف أستطيع التعامل مع هذه نقطة ابني؟ مهمة، هذه نقطة نعم. مهمة، لأنه عادة الشخصيات الانضباطية تتوارث على فكرة لأنها عملية تعلمية. ابن الثاني ابتدائي بعد دكتور. لأنه هو تربى بهذا الأسلوب الانضباطي من خلال والدته، وبالتالي هو أصبح هذا نمط حياته، بدأ ينقل هذا النمط في عملية التربية للأبناء، فالعملية حتمشي في سلسلة. عادة الشخصيات الانضباطية نجدها تنتشر في عوائل معينة دون عوائل أخرى. نعم. أيضا أحد الأخوان بيسألك فيصل الخيال بيقول أسعد الله مساكم، سؤالي هل هناك نوع من الشخصية الانضباطية تكون مسرفة بمصاريفها الحياتية بقصد أنها تكون عكس ما ذكره الدكتور بأنها تتصف بالبخل؟ لا، في الغالب الشخصية الانضباطية تتصف بالبخل والحرص على المادة بشكل كبير، لكن لا يمنع أنه أحيانا بعض الشخصيات قد يكون فيها بعض السمات من شخصية معينة وسمات من شخصية أخرى، أو قد تتداخل الأمور. يعني الإسراف في الصرف قد يكون أحد أعراض الزهو أو الهوس اللي هو الاضطراب الوجداني ثنائي القطب، فقد يكون شخصية وسواسية ومصاب بهذا المرض فيبدأ يميل للصرف اللي يتنافى مع مبادئه الأصلية أساسا. نعم. أيضا أحد الأخوان بيقول أتمنى من كل شخص يعاني من اضطرابات نفسية أن يقترب من القرآن الكريم. أكيد هذا نعم. أيضا كنت أعمل بشركة وكان المدير العام شديد الحرص في كل شيء حتى طريقة نومنا. بيقول تخيلوا دكتور أنه هو نفسه فاشل بحياته، سعود الحربي، ويريدنا مثله، ما رأيك؟ يعني فعلا يعني قد يكون الشخصية الانضباطية إذا زادت عن الحد قد تصل إلى حد الفشل، في حين لو كان في توازن ممكن يكون من أنجح الناس. نعم. أيضا أحد الأخوان بيقول هل صاحب الشخصية يصاحبه قلق؟ أنا صاحب شخصية انضباطية وأعاني من صدمات في العلاقة مع من حولي، ولكن محاسب لنفسي، ولكن بعد فوات الأوان. هل أستطيع مراجعة الدكتور لي الإرشادي في كيفية التعامل؟ طبعا، يعني هذا ينطبق على كل الكلام اللي نعم، وننصحه بمراجعة الطبيب النفسي، وكذلك أنه القلق مصاحب أحد أهم السمات في هذه الشخصية أنها شخصية قلقة أصلا. نعم. أيضا يعني مسجات صراحة يعني ما شاء الله كثيرة وكل مسج يعني ما شاء الله يعني أنا ودي أقراها كلها لأن كلها يعني مسجات رائعة. بيقول أنا شخص جدي وأحترم مواعيدي وعملي وكلامي، ولكن مرح وشخصية ولله الحمد محبوب من جميع من حولي، ولكن صريح جدا جدا وأحوال كثير من تطوير نفسي ومن شخصيتي، وتقبلوا تحياتي. أبو البنات الله يخلي لك إن شاء الله بناتك يا رب. أيضا بيقول بندر الفيفي شكرا لك أخوي بندر، شكرا لك على هذه الدعوة، شكرا لك أخوي. تقريبا الوقت كذا داهمنا. شكرا لك دكتور محمد. شكرا لك وللمستمعين، وإن شاء الله الأسبوع القادم لنا شخصية جديدة راح تكون يعني أنا وعدكم راح تكون إن شاء الله شخصية جدا رائعة. كل اللي حابين يتواصلون مع الدكتور محمد الحامد استشاري الطب النفسي إن شاء الله راح تلاقون رقمه في الكنترول. كل اللي عليكم أنكم تتصلون على الرقم 02-6161-100 02-6161-100. راح إن شاء الله زميلتي ابتسام عزام راح تعطيكم رقم الدكتور محمد الحامد للتواصل معه بشكل مباشر. عموما كذا تقريبا احنا خلصنا طبابة ألف. أشكر كل أصدقائنا كل أحبابنا اللي تواصلوا معي اليوم، يعني من جد أنا أشكركم بعمق، كان تواصل جدا رائع في الساعتين. أشكر كل اللي تواصلوا معي سواء عبر الاسم أو عبر مداخلاتهم الهاتفية. أشكر أيضا زميلتي ابتسام عزام من خلف الكنترول. راح إن شاء الله يجدد لقائي فيكم بمشيئة الله تعالى في تمام الساعة 3 مع الشيخ الدكتور يوسف الحارثي. وأيضا حاب أنوه أن بكرة راح تكون إن شاء الله حلقة جدا مميزة، بس كل اللي عليكم أنكم تحضروا ورقة وقلم لأن راح تكون بكرة معانا أم فهد. من هي أم فهد؟ انطروني بكرة. برامجنا مو عادية على الموجة السعودية. ألف ألف أف أم.